بكم ثانية. أعلنت إدارة المنتخب السعودي لكرة القدم قائمة بأسماء اللاعبين الذين تم اختيارهم من قبل خوان بيتزي مدرب المنتخب الوطني للالتحاق بمعسكر الأخضر الذي سينطلق في مدينة جدة ويستمر حتى 26 من شهر فبراير الجاري ضمن المرحلة الثانية من برنامج الإعداد لكأس العالم في روسيا 2018. ويخوض المنتخب السعودي خلال المعسكر مباراة ودية أمام منتخب مولدوفا في 26 من الشهر الحالي على ملعب مدينة الملك عبدالله الرياضية في جدة، قبل مباراته الجماهيرية المرتقبة في 28 من الشهر نفسه أمام نظيره العراقي في مدينة البصرة. تلقى نادي الوحدة الإماراتي هزيمة ثقيلة أمام ضيفه نادي الدحيل القطري ب3 أهداف لهدفين في المباراة التي جمعتهم على استاد مدينة زايد الرياضية في العاصمة الإماراتية أبو ظبي، وذلك ضمن ثاني جولة المجموعة الثانية في بطولة دوري أبطال آسيا. كما شهدت المجموعة نفسها فوز ذوبهان الإيراني على لوكوموتيف الأوزبكي بهدفين نظيفين. يصعد ممثل الكرة القطرية إلى صدارة المجموعة ب6 نقاط متفوقا بفارق 3 نقاط أمام لوكوموتيف الذي حل في المركز الثاني بفارق الأهداف أمام الفريق الإيراني، فيما لا يزال الوحدة في المركز الأخير بدون رصيد من النقاط. تتواصل جهود الاتحاد الافريقي لكرة القدم تحت رئاسة الغاشي احمد احمد لتوفير مختلف السبل الكفيلة بانجاز افريقي جديد في المونديال الروسي. ودعما لهذه الاتجاه اقر كاف حزمة من القرارات خلال اجتماعه التنفيذي الاخير في المغرب تتعلق غالبيتها بتسهيل المسابقات القارية على أندية ومنتخبات الدول الخمس المتأهلة عن القارة السمراء إلى نهائيات كأس العالم المقبلة. المزيد في سياق هذا التقرير من مكتب صوت العرب في القاهرة. من الدار البيضاء فتح رئيس الاتحاد الافريقي لكرة القدم احمد صفحة في تاريخ كرة القدم الافريقية عن بعض اهم الوعود التي كشفها من خلال حملته الانتخابية، جسدها على ارض الواقع من توفير اداة تكنولوجية لمراقبة اداء اللاعبين والمنتخبات الافريقية الخمس المتأهلة لمونديال القياصرة بروسيا 2018. كان في بعض الاجهزه الطبيه اللي فيلد ويز دي هي جهاز اللي هو الجي بي اس ده بيقيس القياسات واللياقه البدنيه بتاعت اللعيبه في التدريبات وفي المباريات. كان الاتحاد الافريقي بعت لنا من فتره ان هو بيدي كل منتخب تأهل لكأس العالم بيديله السات كاملة. السات دي بتبقى حوالي 25 جهاز، كل لعيب بيبقى بيحطه تحت التيشيرت بتاعته وهو بيجي يلعب، وفي الآخر البيانات دي تتفرغ بعد كده تعرفي بالظبط حجم المجهود، حجم اللياقة البدنية، كل البيانات الخاصة دي موجود في أوروبا بقى لفترة. ومن ثم توفير هذه الأداة أيضا للاتحادات 49 الأخرى بالكاف. ومن القرارات الأخرى البدء هذا العام لتغيير مواعيد المسابقات القارية للأندية. الاتحاد الأفريقي مشكورا بيدي هدايا للفرق المؤهلة، هو بالفعل حصل عليها تدريب. كان مسافر الدكتور محمد أبو العلا للمغرب الأسبوع الماضي مع الأستاذ محمود فايز عشان يخش في التدريب على الأجهزة دي، وخلاص احنا إن شاء الله هنشتغل بيها طول المعسكر الجاي إن شاء الله. إضافة إلى تعديل جديد يتمثل بإجراء قرعتي ربع نهائي لمسابقة دوري الأبطال وكأس الاتحاد وتغيير موعد مسابقة الأندية، وسيكون الموسم المقبل انتقاليا يبدأ في ديسمبر وينتهي في مايو 2019. من داخل اتحاد الكرة المصري، رباب سعيد، صوت العرب.